مرحبا. شو اللي بخليك متأكد إنك أنت بتمتلك أفكارك وبتولدهم لحالك؟ هل يعرف ماريو إنه مجرد لعبة بكمبيوتر؟ كائن خيالي ثنائي الأبعاد؟ معقول يقدر يوم من الأيام يكتشف هذا الإشي لحاله؟ المعرفة هي عملية طويلة من استقبال المعلومات من البيئة اللي حوالينا وتحليلها عشان نطلع باستنتاج معين. طيب، الفيلسوف السويدي نيك بوستروم سأل سؤال جدي. تخيل انه في قدرة حاسوبية عالية جدا جدا بتقدر تولد محاكاة عالية الدقة لكون ما. اذا في اشي زي هيك ممكن رح تقدر كمان تعمل محاكاة لكائنات ساكنة بهذا الكون. اذا المحاكاة فيها تفاصيل كثير دقيقة وعمليات معقدة بتؤدي لظهور لهاي الكائنات ما يعرف بالعقل او الوعي او ادراك الذات، لو كان هذا ممكن فهذا يعني انه الاغلبية العظمى للعقول رح تكون مش حقيقية وملموسة زينا، بل رح تكون محاكاة، وإحنا الحقيقيين الملموسين رح تكون نسبتهم كتير قليلة. بقول لك الأستاذ بوستروم إنه على الأقل واحد من هاي الاقتراحات اللي جاي مزبوطة. نمبر 1، الجنس البشري على الأغلب ينقرض قبل ما يوصل حاله لمرحلة ما بعد البشر أو تطور الوجود الآلي والذكاء الاصطناعي والسيطرة التكنولوجية على الأشياء. نمبر 2، أما إذا نجا الجنس البشري من الانقراض وبالفعل وصل لمرحلة التفوق التكنولوجي ما بعد البشر، فهو على الأغلب رح يعمل عدد كبير جدا من المحاكيات اللي بتحاكي تاريخ البشر التطوري لأسباب تعليمية، استكشافية، تسلية، مشروع مدرسة، أي شيء. المهم رح يعملها، رح يعمل كتير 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 برامج كمبيوتر، وهذا يعني إنه إحنا على الأغلب وحدة من هدول البرامج، لأنه إذا مقابل كل جنس بشري واحد حقيقي عدد خيالي من الأشياء المحاكاة، فاحتمالية إنك أنت تكون الحقيقي منهم منخفضة جدا. طيب، ليش أخذت هاي الفرضية أهمية؟ إذا أنت عايش بمحاكاة وكنت ذكي كفاية رح تكتشف يوماً ما إنه القوانين اللي بتتحكم بعالمك عبارة عن قوانين كتير فيزيائية ورقمية ورياضياتية. بمعنى آخر رح تكتشف إنه عالمك مكتوب بلغة المعادلات والرموز والأرقام، لغة الرياضيات. عالم الفيزياء النظرية والرياضيات جيمس جيتس متعمق كتير بنظرية الأوتار، واللي هي واحدة من النظريات اللي بتحاول تجمع الكم، ميكانيكا الكم، مع نظرية النسبية بما يعرف بنظرية كل شيء. وجب التنبيه، نظرية الأوتار الفائقة بتفترض إنه الكون مكون من 11 بعد ملفوفين حوالين بعض، وإنه الكون كله مصنوع من أشياء عبارة عن أوتار فائقة الصغر بشكل خرافي جدا ما بنقدر نتخيله، وإنه هي بيطلع منها كل إشي. المهم بيقول إنه خلال دراسته لخصائص هاي الأوتار الفائقة السوبر سيمتري سترينجز لقى كود، نمط رياضي يبدو إنه وظيفته تصحيح الأخطاء اللي بتصير لما بتنتقل المعلومات على الكمبيوتر من مكان لمكان، وهو نفس كود الايرور كوركشن اللي موجود عندك على الكمبيوتر بمحرك البحث اللي أنت بتستخدمه. مش بيشبهه، نفسه هو. مش بس هو نفسه، مطابق لكود خاص اخترعه العالم كلود شانون بال1940، والكود اسمه Doubly Even Self-Dual Linear Binary Error Correcting Block Code. طيب، هلأ الموضوع مش كتير بسيط. مثلا زوهار رينجل وديمتري كوفريزي عملوا بحث وطلع معاهم انه تعقيدات بقدرة كمبيوتر لما تحاول تعمل محاكاة ببعض التصرفات الكمية للجسيمات بتتضاعف كل ما زدنا عدد الجسيمات. يعني على قولهم إذا حاولت تعمل كمبيوتر عشان تعمل عليه محاكاة ل 200-300 إلكترون مثلا، ذاكرة هيك كمبيوتر تحتاج مادة أكثر من المادة الموجودة بالكون المرئي كله. يعني بنظرهم فرضية المحاكاة مستحيلة. طبعا هم عم بيحكوا عن قدرة كمبيوتراتنا إحنا الكلاسيكية الحالية إنها تقدر تحاكي كون بضخامة وتعقد كوننا. مين بعرف الكمبيوترات بالمستقبل كيف رح تكون طبيعتها وقدرتها بعد 10,000 سنة؟ ما أتوقع بنقدر نتخيل حتى. لنفرض إنه إحنا بمحاكاة، كيف رح نعرف؟ هون بنخش بالفلسفة. إذا عرفنا يوماً ما إنه إحنا بمحاكاة، يمكن ما يكون الموضوع شطارة منا واجتهاد شخصي، ممكن يكون إحنا مبرمجين على إنه يوماً من الأيام سوف نكتشف ذلك، أو على الأقل اللي برمجنا أعطانا إمكانية إنه إحنا نوصل للقدرة الكافية من المعرفة اللي بتخلينا نقدر نعرف إشي زي هيك ونكتشف أدلته. يعني على الحالتين مش شطارة منا. حتى لو اكتشفنا على الأغلب يكون هذا الاكتشاف مكتوب لنا. بالحقيقة هاي الفرضية لحد هلأ بتضل فرضية، مع إنها بتلاقي اهتمام كبير من المجتمع العلمي إلى حد ما. عاد شو ممكن يصير بالمستقبل ما بنعرف. يمكن يوم من الأيام تكتشف إنه أنت لعبة بكمبيوتر، يمكن، بس هذا مش المفروض يأثر على نوعية حياتك بإشي. زي ما بيقول الأستاذ كارل سيغن رحمة الله عليه بتصرف، سواء السندويشة اللي انت عم تاكلها وعم تستمتع فيها حقيقية او عبارة عن ارقام كمبيوتر، هذا ما بصير يأثر على تجربتك
ويمنعك من الاستمتاع بالحياة، سواء حياتك حقيقية أو لا. هذا كان كل إشي اليوم. سلام. إذا بتحب اللي بعمله وحابب تساعدني، لا تنسى تشوف حسابي على باتريون.